ساعة ب12 و فرحانة. ساعة ب12:30، محطة قطار، المحطة العالمية. بجو فضحتي، طبعي. رئيس العصابة مالتنا، أنا ضميته وختلته ونزلته من القطار. بس بعيزه بحركته. يلا شباب شباب. يلا عيني بروفا. بس شوفوا رئيس العصابة مالتنا، وين رئيس العصابة؟ اقول لك عيني. عيني. اعطيني point، اعطيني، مو قلت عندك حوار تقول. عزيز اللي هو راح يكون صاحب مشاكل هواي وهجمان بيوت. ارجوك. من وراه. بالعكس بالعكس، انا راح احل كل مشاكلك. كل مشاكل الديره. اي نعم اي نعم، انا صرت مليارديره من وراه.